وبعديها ممكن نرجع البيت عندي. يا لهوي مراتك لا مش موجوده، ممكن نعمل مساج كده بزيوت حكايه. سوا عليكم. راح فين طيب؟ هو انا قلت ايه غلط؟ مش فاهم. لا هدى طلقني يا ابن الهرمه. انت واقفه بقالك كتير. عصفورين بحجر، بيت واتكه واكل كمان. ايدك فاضيه. فين الاكل يا مامي؟ احمص. لازم تاخدي على دماغك يعني. شوفي وشك كده تاني. عايز اقول ان انا ممكن انط من يعني تقريبا ليها حل يا جدعان، اكيد ليها حل. متهيالي الحل الانسب ان انت تديني جامب وانا انط من فوق وهرجع لك تاني. والله تعمله يا حمير يا عيال يا دونكي. يا عم بنحاول نخلع من هنا بدل الحبسه السودة دي. والسهلة لا اهبل منك ليه؟ كل عليكم تعملوه انكم تشيلوا وتعملوا كده. ايه ده؟ وتروحوا على الارض قمة الانبهار. الحكاية معلم والله العظيم معلم، انت تدرس في تاريخ الحمير. ايه الجنون ده يابا؟ والله ما كنت اعرف. صبرني يا رب.